بعد اذا واحد طلع لقب على الثاني العب النعال على راسكم. ولكم ايش فيكم زعاطيط ما تستحون؟ تريد الصدق؟ تحكي عدل، الصدق هو ميماتو عبد الحي كون القفكم متعاركين قالك تلكم بكرك. احراقه. هام شيش. انا مو قلت لك لا تصيح لي مشيش؟ جالي صحت الحراقه. هيك يعجبنا صيح بلقبك. والضوج من اقول لك مشيش، والله يا الله انا هم مثلك ما ارضى. بس حراقه لايق لك كلش. وعلى انت مشيش درس جلدك. يا معودين لا يسمع المعلم. ها حبيبي حراقه، شنو ضجت؟ اذا انت زلمه اطلع لنا برا. خويا مشيش. لا تقول لي مشيش.